عليكم، مساء الخير العائله، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. la vidéo هذا راه نبارطاجيو معكم باذن الله les caftans simples. اللي راهي حابة caftan simple بسومه مليحة تابع معايا la vidéo هذا. نبداكم بالموديل الاول هذا. la vidéo هذا فيه les caftans simples ال classe الباهيين وسومه مليحة معقولة مقدره. par exemple الموديل هذا تيجي تاعو في الكمخه، الكمخه ال premier choix، perlage تاعو كامل حر وباليد، كلش معمر برا وخيط. القيطان تاعو ثاني هاو في ال manche كيف يجي doublé، البطان تاعو نفس la couleur تاع الحزام bien sûr، وفيه détail هذا في ال manche لهنا هاك مخدوم، فيه la fente تحت يجي كلوش. هذا السعر تاعو 1950. شوفوا معايا les couleurs تاعو، باذن الله رايحين تتمتعوا بالالوان اللي فيه. السعر تاعو قلنا 1950، la livraison راهي 69 ولاية والدفع عند الاستلام مع شركة ياليدين. la commande راهي واتساب ولا page انستغرام ولا page فيسبوك ولا par téléphone. les tailles شو الوايت هذا وش؟ les tailles قيسي اختي دورة الصدر، ابعثي يقيسوك لهنا باه نكونفيرميو يعني من les mesures تاعك. bien fini. مازالت فيها la couleur ال vert هذه. هذا قلنا السعر تاعو 1,950,000. دوك نزيدكم موديل ثاني simple و classe، اللي حبوا حاجة simple ما فيها والو و classe. عندنا caftan هذا تاع l'organza، و l'organza الاصلية. كيف تميزي اختي ما بين l'organza الاصلية واللي مش اصلية؟ اللي مش اصلية تلقاها كلي مكسوره. ها في manche تاعو تجي doublée، هاي la doublure تاعو، parce que هذا راه يجي deux pièces، deuxième pièce مخيطه في le haut، هذه مخيطه في هذه، بصح هو يجي deux pièces. ها parce que l'organza وحدها يجي شفافة شوية ما يصلحش. هذا simple و classe، فيه ال vert، فيه هذه l'aubergine، فيه ال white اللي راهو مطلوب بزاف، دومونديتو منا ال white تاع رايسيتو، فيه هذه ال mauve، mauve clair ثاني حلوة باهيه بزاف، و bien sûr la noire، noir والقيطان بال marron foncé. والله هي marron foncé، marron foncé تبان رايحة لل noir، مدتك شغل هكذا مدت في ال noir، l'essentiel هي marron foncé. زيدو نشوفو les modèles اللي راهم كاينين من هادو في ال chargé. زيدو نشوفو ال simple، نبقاو toujours مع ال simple. كاين الموديل هذا col officier، قدمتو لنا عطيونا ال détail هذا برك. ها واش عندك اختي؟ عندك لهنا fermeture، ها سمحوا لي، ها fermeture لهنا باه يجي ساهل في اللبسه، parce que راهو يجي col officier مسكر. هذا في المانكا راهو روعه، تبات كلش باليد، même هنا في l'épaule، وهاو ال détail تاعو تاع ال manche، وهاو في le dos، même حزامو يجي مخدوم كيفو. وهذه تجي اللي لهنا شغل on dirait collier، هذا col officier هذا تما، هذا ما يحتاج لا collier لا والو، simple وباهي. فيه ال vert هذه، وفيه bien sûr ال noir، noir تاعو باهي بزاف، كلش باليد. زيد مزال les couleurs، فيه ال blanc bien sûr اللي راه موصيني على ال blanc، fermeture كامل كامل خدمة كيف كيف. فيه ال bleu roi، لازم يشوفوا الخدمة برك parce que تبان في les couleurs هذو الخدمة هكذا باه تعرفوا الخدمة تاعو كيفاه. فيه هذا beige rosé هكذا رايح، لا هذا mauve clair. فيه rouge sang، هذا السعر تاعو قداه 2,200,000. هذه بالنسبة لي وصلوني على ال caftan تاع 20 pièces، حاجة simple classe. دوكا نروح لكم لل deux pièces، حاجة باهيه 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 bien fini. هذا يجي deux pièces. راكم تشوفوا في الكتان تاعو في المطلوق، حرج اللي راه ولا هنا كامل باليد وكل حر. la brillance هي اللي تعطيك الخبر. ها toujours في ال simple، هذا يعتبر simple. ها manches تاعو كيف جاي، قول لي هنا مبطن ولا لا؟ مبطن. هي ها مع محزاماتهم ثاني، فيه ال vert، فيه هاد la couleur، فيه ال bleu ciel، فيه ثاني les couleurs تاعو كامل magnifique. المحزمه تاعو هي تاع السفيفه. اي couleur تعجبك ديري capture d'écran برك وبعثي لهم في ال privé، يجاوبوك من 9 لل5. Bleu ciel c'est bon. عندك ال noir، هي ال noir وال blanc دوكا c'est bon، تلقاهم toujours حاضرين في les caftans كامل. يعني تحوسي على caftan noir ولا blanc راهو حاضر، ديري حسابك بلي حاضر. ها هو ال white تاعو، هذا السعر تاعو قداه؟ 34. وفيه هذه الفوشيا البقلاوه بالجوز. السلام عليكم ورحمة الله.